والله يا جماعة مش normal الليلة طيرانين، مش غير السلاح يحضر. اضرب. واو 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 واو، شنو هذا؟ خيولة، وهذه توانسة يا خويا، رجال وسيد رجال. تنجم تهز مقرون، يهز فيه كعبتين كرتوش. تحبوا الفروسية معناها؟ نحب. المهرجان هذا قوي. والله يستركم. يعطيكم الصحة. اخوي اوتيتي كاس. C'est le sage qui est en train de parler aux jeunes de 14 ans pour lui dire comment ça va se dérouler. مرحبا بك. بيك عايشك اخويا، مرحبا بكم عند اخويا في زردة السواعي قصر الشمالية. بارك الله فيك. بيك عايشك. احكي لنا شنو هي الزردة نتاع؟ هذه كزردة ومهرجان تابعة قفصة الشمالية، منطقة السواعي. فيها عروض فروسية، فيها عروض تاع ذكر بدوي، فيها برشا حاجات، فيها كل قداش من نهار؟ تدوم نهارين، سبت. نهارين، سبت وحد، معناتها البارح واليوم. البارح واليوم. باهي. ومعناتها كل عام تعملوها هذه؟ هذه كل عام موجودة. كل عام موجودة. معناتها الفرسان يجيو منين الفرسان؟ يجونا من كل الولايات. من كل الولايات. من كل الولايات. ولايات معناتها ولايات قفصة. المجاورة الكل، سيدي بوزيد. سيدي بوزيد. وولاية القصرين، وزاد ولاية قبلي. برشا الولايات الكل يجوا من القيروان، زاد يجوا. اكثر هذا اكثر الولايات ديما يجونا معناتها هنا السواعي هنا قفصة الشمال. سي جماعة الخير، كما تشوفوا الخيولة قاعدة تحضر في روحها هنية، مهرجان قوي إن شاء الله بالخيول الفروسية. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. شوفوا اللهم بارك، شوفوا. السلام عليكم. السلام عليكم خويا، لاباس؟ Là, comme vous le voyez, il est en train de lui donner les dernières directives, comment il doit se comporter, comment il doit se comporter sur le cheval et à quel moment il doit faire quoi. Donc, c'est le sage qui est en train de parler aux jeunes de 14 ans pour lui dire comment ça va se dérouler. C'est impressionnant quand même. Regardez comment il est en train de s'habiller. Magnifique. Venez voir ici. Vous voyez ça, c'est ce qu'ils ont sur le côté en fait. Je m'attendais pas à ce que ça ressemble à ça, vous voyez, regardez. C'est toute une façon de faire qui est ancestrale, je pense. Magnifique. Regardez ça. تلمو السخانة اليوم، مع البدلة بدلة سخنة برشا. Ça fait partie du patrimoine tunisien. Des façons ancestrales de s'habiller. Regardez ça. تنجم تقول لنا شوية شنية هذه الكل لبسها جسمها؟ مرحبا بكم، ونجدد تحيتي للمشرفين على المهرجان. اخوكم عياد لجنة من فرسان ولاية قفصة، نمارس في الهواية هذه عندي أكثر من 15 سنة، توارثتها على الآباء والأجداد. هذه مظاهر من مظاهر العرس التقليدي، فيه فروسية تقليدية. نحب نعرف هذه اللي لابسها شو اسمها الساعة؟ هذه نبدو من هذا اسمه القنور. هذه حاجة تحط على الراس، تميز كل معتمدية وكل ولاية تميزها على أخرى. خاطر فما عباد، فما كل حد لونه ولا كل حد نفس اللون، لكن التشكيلة تختلف. في ولايات قفصة وفي بوزيد وفي القصرين تختلفوا الشكل. معناها انتم تعرفوا بعضكم بهذا. صحيح بالضبط. تو مثلا المتفرجين كي يشوفوا واحد لابس الريش الكحل هذاك automatiquement من سبالة ولاد عسكر معروف، فهمتني؟ ال bande الكحله معروف من تجروين خموده الكيف شويه هذيك. ننتقلوا هذه محزمه الصدر، هذه كسوه بيضاء، هي سروال وفيستا. هذا حولي من قدم الزمان، هذا يخدموا فيه خدمه يدويه. كالسفساري هذا يتريح. بالضبط. كالسفساري. اما هو بالحرير مخدوم. هذه محزمه الكرتوش، هذه جزمات comme protège. وذاك الصباط. ماكش سخونه؟ ثم شويه سخانه ما نتحملوا هكا. تبارك الله، تبارك هكا نتحملوا بحكم قداش ممارسه. من كرتوشه تحط هذه؟ حكم انت هو الكرتوش تحط ذخيره، تحط انت تحط 10 15 كعبه، وتنجم تستحق، تنجم تهز مقرون يهز فيه كعبتين كرتوش، تنجم تهز 6 7 مقارين، كل مقرون في كعبتين وانت كرتوش. تعرف قداش باش تستعمل من كرتوشه بالضبط ولا؟ والله شوف، هو راهي أنت والجو. هي كي partie الكوره راه. فهمتني؟ نجم توفى X، نجم ما توفاش X، نجم تهز مقرون واحد، نجم توصل حتى لسبعه مقارين. برشا ناس تسال الكرتوش هذا نتاعكم، معناتها برشا ناس يقول لك هذا كرتوش بالحق ولا لا. بالحق؟ كرتوش هذا هو عباره على صوت ودخان هكا، معناه ما يعملش حتى ضرر للمتفرجين. Vous voyez, ça fait aucun mal en fait, parce qu'on nous a souvent dit oui, c'est dangereux. Non. C'est pas dangereux. Non. C'est vraiment des fausses cartouches. Oui. Ça fait le bruit et ça fait du feu à moitié quand ça sort, mais ça n'a aucun impact sur l'humain en fait. Magnifique, ما شاء الله تبارك. عايشك، ربي يفضلك، مرحبا إن شاء الله بكم. ربي شكرا. معاك. عايش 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 خويا، ربي يفضلك، مرحبا بكم. فيك عايش. Nous voilà au cœur ici à 15 km à peu près de Gafsa, ici au festival encore une fois de نتاع الفرسان. شو اسمها الزردة هذه يا حاج؟ هذا زرد يقولوا ولاد السواعد. ولاد السواعد. السوعد، ولاد السوعد. انت من قفصة حاج؟ لا، من قفصة. إيه، مرحبا بك. قداش عمرك؟ 75. 75، ما شاء الله، مازالت البركة. بارك الله فيك بنتي. تنجم تقول لنا شوية الزردة هذه شنو معناها، الزردة هذه تعملوها علاش، كيفاش، وقتاش؟ هي سنوية من عادات جدود، كنا ديما يزردوا لها ديما، مش كان هذا لا لقش زرد هنا في قفصة في سيد ليل. فهمت؟ الناس اللي كل من عنده جد كيما هكا يزردوا، فهمت؟ اللي عنده جد يزردوه، هيك يقولوا. هاي، فهمت؟ تلم العرش يعملوا زردة كيك لله في سبيل الله. وهذا عرش واحد هني؟ هاي هذا عرش واحد يقول عرش سواع. عرش السوعد. هذه تعملها مره في العام؟ هاي كل عام كك. كل عام تعملها؟ هاي. فرد وقت. داي فرد وقت هاي، فهمت؟ من عهد جدود، هذه جدود الاولى بالكل، فهمت؟ كان ديما يزردوا كما هكا. تتلموا هني ويجراو بالحصنة وينوضوا، هذيك معناها تقاليد، وهم يقولوا زرد، احنا نقولوا مهرجان، خاطر vraiment ما شاء الله عليهم، حاجه عالميه اللي يعملوا فيه. يعيشك يا حاج، مازالت البركه، وان شاء الله ربي يطول في عمرك ان شاء الله. بارك رزق حي ان شاء الله، ربي يعطيك الصحة، ربي صح يعطيكم صحة بدنكم. يعيشك، بارك الله فيك. اليوم معنا فارس عندك بيته ومش يبدا يجراو، ان شاء الله ربي معاهم. شنو احساسك اليوم قبل ما تركب على الحصان؟ والله احساس متبادل، كل مره احساس. خايف ولا ها؟ آه، ما نخافوش. ما تخافش جملة. ولفنا بالممارسه، ما عندناش نخاف. ما شاء الله تبارك الله. ما تخافش الحصان، ما تخافش منه جمله، ما تخافش اللي هو ينجم يعمل حاجه مش عاديه ولا لا، حصان متربي ما يعمل حتى شيء. وانت مش حصنتنا متربيه وما يخافوش منه. والسخانه ايش عامله فيكم السخانه؟ سخانه على عينيكم. والله السخانه 37 درجه، معناتها قويه. على عينيكم، غير محنه وهذيك و تترينا في وسط العام، تترينا باش تعمل المهرجان هذا، تترينا قبل؟ نترينوا بالطبيعه على دور العام. كيفاش؟ كل يوم، مره في الجمعه، كيفاش؟ في الشتاء مره في الجمعه، مره في 15 يوم، مره في 10 ايام، وبعد يقرب الموسم تولي كل نهار، نهار بعد نهار. والحصانه معاك ديما، انت اللي مربيها؟ انا المربيه. ما شاء الله تبارك الله، عندك برشا تجري؟ عندي تو من 2018. وتو قداش عمرك؟ 7 سنين. قداش عمرك انت؟ 25 سنه. ما شاء الله تبارك الله عليك. زاد صغير. مازلنا صغار. تبارك الله عليك. بارك الله فيك. مازال صغير وسيم مرزوق. تبارك الله، قداش عمرك؟ 22 سنة. ما شاء الله، عندك برشا تجريه؟ عندي برشا، من 2018 كيف. تبارك الله تبارك الله، انت زاد عندك حصان وانت اللي مربيه، انت مستانس بيه، ويش كي تركب ما تخافش؟ ما نخافش. ما تخافش تطيح، ما كان تخافش المرة الحصان لا. ثم حتى احساس ما حتى مرة ما ثمش حاجة طحت، حتى تخوف. مرة ما لا. ما شاء الله. طحتش تبارك أصلاً. الله. وشنو الشعور نتاعك؟ شو الاحساس نتاعك هيك قبل ما يبدا المهرجان؟ معناتها عندك الادرينالين هذا طالع. ايه، يعطيك الصحة، احساس ما يتوصفش. ما يتوصفش. ما يتوصفش والله ما خاطر هذه حاجه جايه من القلب معناتها. يعطيك كي الصحة، حاجة من القلب القلب. معناها فرحان، ويش اليوم عندك فرحه؟ آه، فرحان، تبدا فروسية كيف هكا نفرح. معناتها تستناو في النهار هذايا بالدقيقه والدرج باش تطلع على الحصان. باش تطلع الحصان. باش تلعب وباش برشا توريوا حاجات. العباد الكل يعطيك اش الصحة. تقدروا تعملوا واش تنجموا. هذيك هي، الله هذيك هي. يعطيكم الصحه، تبارك الله عليكم، vraiment يعطيهم الصحه. لا لا، franchement يعطيكم الصحة والله، برافو. إيه، ان شاء الله كل شيء يتعدى على ما يرام ان شاء الله. إن شاء الله يا رب. تعملوا لنا استعراض قوي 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 ان شاء الله. ان شاء الله. ربي معاكم ان شاء الله، بارك الله فيك، عايشك. والله جماعة الخير، كيما تشوفوا ال spectacle مش يبدا ان شاء الله. قاعدين يحضروا في رواحهم الجماعة. نهار قوي ونهار سخون، نهار سخون، وان شاء الله كل شيء يتعدى على ما يرام ان شاء الله. 37 degrés, je vous assure qu'il fait plus chaud qu'en été. voilà، كيما تشوفوهم يعني يحضروا في رواحهم، كلهم لابسين، اللهم بارك، بسم الله ما شاء الله. السلام عليكم. وعليكم السلام، مرحبا بخويا، يعيشك، لاباس، الله يعيشك، الله يسلمك. ايوا، قلنا شوية المهرجان وتحضيرات. والله التحضيرات نرشح فيها الاجواء ترشح فيها ملمومه من كل شيره وجانب. احنا وخيانك من استدعونا من قبلي. ما شاء الله. جايين حاضرين معاها. عز الناس. الناس كل شارها. الله يبارك. الناس كل عامله جو. ما شاء الله. استقبالهم ما شاء الله، ناس حق تعطي قيمة للخيول الفرسان. معنى شنو الفارس، معنى شنو الفروسيه، شنو هو جوهم، يعني تراث لصاله الحق والحمد لله. بالنسبة انت زي خلطت اليوم امس احنا وقت كنا لابسين لزيه وعاملين جو. انا نحكي لك انسان عندي جمل وجحفه عاملين جو امس مع فرقه خوك زياد الرويسي في قفصه. اجينا عملنا هناك ستار عراق، عملنا جو سمح، وكان الفرسان عاملين جو والناس كل شارها، والحق يرحم والديهم والله يثبت اجر الناس الكل. والله نطلب من الدولة كان تعطينا ترخيص في المقرن. ان شاء الله، ان شاء الله. كل جحفه فرسان كل بدات تفشل، ما عندهاش ترخيص، لكان جي عندها شوية ترخيص هكا واللعبة كل تولي تتحسن الامور. والتشجيع واللعبة كل بالمقرون. ان شاء الله. واحنا بشراني وان شاء الله وان شاء الله وربي وربي يبارك. وربي المهرجان هذا قوي. والله يستركم. يعطيكم الصحه. اخوي و dédicace من قبل اخويانكم، اخوكم عبد المجيد جعيدي. ما شاء الله. العرس التقليدي، ومرحبا بالناس الكل. عايشك. ومرحبا به، واللي يحب عنده جحفه عند خوكم جيد. اتدلل يا اخوي. بارك الله فيك. بارك الله فيك. عايش خويا. احكي لنا شوية الاحساس نتاعكم، عرفنا على روحك ان شاء الله. غيث، غيث حمزة يا اخوي. غيث حمزه. أما منين؟ فارس من ولاية قبلي، معتمديه. من ولاية قبلي. معتمديه سوق لحد. معتمدين سوق لحد. معتمديه سوق لحد. خويا العزيز منين؟ احمد بن علي من ولاية قبلي سوق لحد. ما شاء الله عليكم، تبارك الله عليكم. اللبسه نتاعكم مش كيما كل فارس. كل بلاد ورطاله. احكي لنا شوية. احنا نلبسوا العقاء وهم عندهم القنور، فهمت؟ ايوه. اختلفوا في اللبسه دي. ايوه. احنا الجهة القبلية لوطهم معنا العقال وهم القنور، هذاك باش نختلفوا. شو الاحساس نتاعكم هني؟ الاحساس مش تعملوا المهرجان، الاستعراض اللي الناس تتفرج عليكم، شو الاحساس نتاعكم؟ باهي والله، يرحم والدين الفرسان. جاي ما شاء الله. ما شاء الله عليهم اخوي، يرحم والديهم، قايمين بالواجب، ويرحم والديهم، يرحم والديهم اخوي الكل. معناتها تو عندك برشا تعمل في الفروسية كي هكا، قداش من عام؟ والله قرابة 10 سنين. 10 سنين ما شاء الله. نلعب في مهرجانات هذه في دوز وسوق لحد وقبلي. معناتها الشيره هذه كلكم تحبوا الفروسية معناها؟ لا، نحبوا الفروسيه، الفروسية نعشقوا عشق صراحة. ما شاء الله. انا ما عندكمش لا خوف؟ لا مرقل، كل شيء مرقل. وديما تترناو به معناتها الحصان هكا باش تستعملوا الاستعراض نتاعكم هنيه. نلعبوا ونبرفوا كل شيء. معناتها يترينا كل جمعه يترينا. ديما تخرج الزايله، ديما لازمها تتحرك كل شيء. ما شاء الله. لازمها مرقله. ما شاء الله اكبر. علفه، نظافه، كل شيء لازمها 100 100. ما شاء الله. جيبوا حيه. جماهير غفيرة ما شاء الله، اللهم بارك. قولك في المهرجان فايق، قولك في الزرقاء مزيان. ها؟ سمع المهرجان والله امبارح واليوم. لا فرقش. امبارح ما كنتش هني والله، اما عجبك المهرجان؟ مزيان. قوة ما شاء الله. ما شاء الله. لا خليها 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 خير، خليها تحفون هذه ولا تعطي وضع الشادي. بارك الله عليكم يا شباب. 15 سنة، شوفوا سبحان الله 15 عام على الفروسية، اللهم بارك ما شاء الله. ربي يعينكم. قوة يا شباب، والله قوة. أوه. عنده كشف المكحلة مو 7 8 مكاحل باش نوض كيما هكا، اللهم بارك. والله يا جماعة مش normal، هني صاير هني مش normal. شوف الله يبارك ما شاء الله. شوف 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 شوف. واو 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 شو هذا؟ يا وي يا وي يا وي، غير السلاح يخبط. اضرب وي وي بابا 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 بابا. بيا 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 بيا، شو هذا؟ صلي على النبي. ولاد سيدي خير، بارك الله عليهم، بارك الله عليهم، ما شاء الله، بارك الله عليهم. اصبر. وي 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 وي، ما شاء الله ما شاء الله، اللهم بارك. ملا مهرجان هذا والله العظيم مش عادي. هذه الخيولة وهذه التوانسة يا خويا، رجال وسيد الرجال. تو سي الامر حبسهم خاطر سي ظلمت الدنيا باش ما تصيرش accident في الليل، obligé حبسهم ولا تفرقوا، كل واحد مشي على روحه. والامن كما تشوفوا حبسوا الناس كل سي حصيلوا، عطاهم الصحة. واش مو حاجة، قوة قوة قوة، الله يبارك. هاي شباب، هاي شوف شباب ولاد معمر ديما، ولاد علي بن عيسى الساعي. ما تنش قولك في المهرجان. والله مهرجان هايل، قدم تحية لجميع الفرسان المتواجدة. ان شاء الله ربي يسترنا وكونا. امين. اش قولك في الجماهير؟ اش قولك في الجماهير اخويا؟ يا راسي يا راسي يا راسي. اش قولك في والله ما في l'ambiance؟ جماهير كبيره، الله يبارك. ما شاء الله، الحمد لله، تعدت لاباس، الحمد لله. الحمد لله. راسي راسي. يعطيك الصحة خويا، ربي يبارك لك. عياد راجل محترم. ما شاء الله. مهرجان السواعي. ايوه. نتشرفوا بالناس الكل، عملنا مهرجان سمح ان شاء الله كل عام. يعطيكم الصحة، مهرجان قوي. يعطيكم الصحة. كلمة خويا. ان شاء الله كل عام واحنا حيين بخير، وان شاء الله ديما نعملوا ما خير من هيك. ان شاء الله ما خير، ان شاء الله ديما فرحانين ان شاء الله. ونشكروا المتواجدين الكل. ان شاء الله، بارك الله فيك خويا، عايش خويا. كما تشوفوا الناس بدات تتفرق، ça y est المهرجان كمل، المغرب ça y est، وقت المغرب تو ça y est حبسوا كل شيء. ان شاء الله استمتعتوا بالفيديو هذه، ما تنساوش باش تشوفوا يهزوا الحصنة على الكاميونات كيما هكا، c'est le seul moyen تاع نقل باش يهزوا الحصنة نتاعهم على الكوامن. ليندا، اش قولك في المهرجان؟ Alors dis-moi. Je suis épuisée. Comment ça؟ Il a fait hyper chaud. Oui. Il a fait au moins 38-39 degrés, franchement. Ressenti 45. C'était magnifique.